سلام سلام حبوباتي، نتمنى تكونوا بخير. توحشتكم بزاف بزاف بزاف، على بالي طولت عليكم الغيبة خياتي، سامحوني بزاف بزاف. قولوا لي وانتم توحشتوني ولا لا؟ لا وليت لكم فيديو جديدة حبيباتي، نتمنى تعجبكم. هذا الفيديو درته في يناير حبيباتي، في الايامات هذوك تاع يناير رحنا لبجايه، فوتنا فيها week-end، بدلنا فيها الجو، نحينا على خاطرنا خياتي. مليح ساعة ساعة هكا العبد يخرج يديفولي، ينحي ضيقه الخاطر. نخليكم تشوفوا شوية من الفيديو ونولي لكم. هنا حبيباتي راني في الكورنيش تاع جيج تاع بجاية وعلفت بجيجل، كورنيش تاع بجاية. هنايا الكورنيش تاعهم جاي juste مع ال port تاعهم تاع بجاية حبيباتي. هاني هنايا كيما راكم تشوفوني نصور لكم من الفوق هكا، مانيش حابة نقيس هكا الغاشي العباد، قاعدة نيفيتي في الناس باش ما نصورهمش. هنا رانا في الصباح حبيباتي، شوية 10 هكاك رانا هنايا. مدينة بجاية ساحرة بمناظرها الخلابة هي وجيجل، فيها بزاف حوايج هكا تحبوا تزوروهم تروحوا لهم. بزاف بزاف كيما هنا راني نصور، كاين حوتات راهم ما بانوش برك هنايا، ما بانوليش الحوت هكا هكا يدير في الاخر. هنا رانا نشوفوا في ميناء بجاية كيما قلت لكم، حوسنا فوتنا ايام جميلة جدا. ناسها ناس ملاح، ناس كرماء، ناس القبائل الاحرار اللي يتكلموا باللغة تاعهم بزاف بزاف. شحال شني قبائليه هنايا، تخلي لي تعليق. وهنا حبيباتي رانا في centre-ville تاع بجاية، الدار اللي قعدنا فيها في centre-ville تاع بجاية حبيباتي. هنا رانا منين ال parc تاع بجاية. هنايا كاين la foire، لقينا la foire حبيباتي، شحال من معرض لقيناهم دايرين بمناسبة هذا يناير. même غاشي بزاف بزاف هذا ال week-end، ناس بزاف بزاف. هنا حبيباتي وصلنا باش نوري لكم الدار تاعنا، appartement اللي قعدنا فيها، ونقول لكم تاع وكيف حتى جينا هنايا، ما رحلنا ما بدلنا ما شرينا دار. هنا فقط حبيباتي المنزل هذا نتاع صديق نتاع الزوج نتاعي، صافي صديقه في المهنة حبيباتي، كي شغل يخدم معاه. زوجي كان في مهمة عمل إلى مدينة بجاية، وقلت له أنا حبيت نروح معاك. هذيك الساعة قال لي درك نشوفوا كيفاه نديرو، نروحو نفوتو week-end، ما نروحوش على نهار ونوليو. عيط لصاحبه قال له إذا الدار تاعك فارغة نجيب العائلة، قال له مرحبا وسهلا. هذا مكان، عطانا المفتاح وقعدنا في هذه الدار حبيباتي، جاية في centre-ville تاع بجاية. كيما راكم تشوفوا الاطلاله منا كي تطلوا منا، هي في rez-de-chaussée حبيباتي، الطابق الارضي، mais كي تطلوا تشوفوا بجاية كاملة جاية في بلاصة عالية هكا كيما راكم تلاحظوا. صورت لكم شوية من هذه الشقة تشوفوها، هي صالون زوج شنابر للاطفال هكا، وكوزينه حبيباتي، بلاصة مليحة عجبتني بزاف بزاف. هذا المطبخ حبيباتي كيما راكم تشوفوا هكا، نكونوا فوتنا فيها week-end في مدينة بجاية بمناسبة يناير. حقيقة حنا كنا موالفين كيما الأجداد تاعنا من قبل يحتفلوا بيناير من قبل. أنا العام هذا ما نكذبش عليكم ما احتفلتش، ما نعرف، قال لك حرام وما حرام، ودخلونا فيها شيشناق وبيشناق وحكايات بزاف بزاف، خلونا ما احتفلنا ما والو. هنا كيما راكم تشوفوا معايا كي رانا مروحين في الطريق الجيجل حبيباتي، هذه طريق بجاية جيجل، رانا مروحين هنايا. قولوا لي نتوما في عاداتكم ولا ما زلتوا تحتفلوا بيناير؟ انا قلت لكم كنت موالفه نحتفل، même الاجداد تاعنا كانوا موالفين، عائلتنا كانت موالفه تحتفل، عندنا عادات بزاف حوايج كنا نديروهم، وكنا نحتفلوا كذلك بهذه المناسبة، بمناسبة العام الفلاحي، نفولوا رواحنا بلي يكون عام خير وهكا، فزدوا لنا النية. اتمنى يعجبكم الفيديو تاعي حبيباتي، ما تبخلونيش بال j'aime والاشتراك، حبكم.